يكون بداية لمرض يسمى انقطاع التنفس الانسدادي، وهذا المرض في النهاية قد يؤدي إلى حدوث السكري، إلى حدوث ضغط الدم، إلى حدوث فشل في عضلة القلب. يعني الشخير هو أول مؤشر لك أن هناك شيء ما في جسدك يحدث بشكل خاطئ. انتبه، إذا سمعت الشخير بشكل متواصل ومزعج عليك أن تتوجه إلى الطبيب للاستفسار عن سبب هذا الشخير والتخلص منه حتى تنقذ حياتك. الشخير معناها نوم سيء ونوم غير هانئ لك ولأسرتك. تخلص من الشخير حتى تعيش في حياة أفضل وكواليتي لايف أفضل بكثير.